بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا فيكم في دمشق. أول شيء السعودية هي مسقط رأسي، أنا ولدت هناك، يعني كنت دائما أتشوق للذهاب إلى المملكة العربية السعودية، هذا على الصعيد الشخصي. أما على صعيد الدولة، فأحببت أول ما نبدأ به هو أن نبدأ من دولة عربية كبيرة، ودليل على صعيد الدولة حببت أن أبدأ من، يعني أول شيء وصلتني دعوة مستعجلة كانت من ولي العهد السعودي الأمير محمد بن سلمان. لبيت هذه الدعوة على عجل، وكنت أحب أن تكون أول زيارة لي أن أذهب إلى المملكة العربية السعودية، وذلك لمكانتها في المنطقة وتأثيرها على المحيط الإقليمي بشكل أساسي. Does it not feel very strange to be the president now? You're in this palace that Assad was in. You've been a fighter, you've been a prisoner, you've been a warrior, you've been a leader, and now you're president. Does this not feel very, very strange? يعني كنت مقاتلا ليس لأجل القتال، وأنا اليوم رئيسا ليس لأجل الرئاسة. هناك معاني كثيرة. يعني المجتمع السوري تعرض إلى ظلم كبير خلال 60 سنة الماضية، وخلال 14 سنة الماضية تعرض الشعب السوري إلى عملية ممنهجة من تدمير البنية المجتمعية، من التهجير إلى القتل إلى الظرف الكيماوي إلى عمليات التعذيب في داخل السجون. والنظام أغلق كل الحلول السياسية التي يعني عرضت عليه. أول شيء مطالبات الشعبية، رفض أن يلبي أي من مطالبات الشعبية، ثم تطور الأمر إلى أن حدث الصراع، ثم عرض عليه كثير من الحلول السياسية من قبل دول الإقليم والمجتمع الدولي، وكان النظام يرفض أي حل سياسي سوى الاستمرار في تدمير المجتمع. So we say in English that the child is father of the man, and sometimes we feel that our childhood helps to make us. Can you share anything about your childhood and the values of your childhood that helped you become the person you are today? أنا من عائلة في الأساس هي من منطقة الجولان المحتلة من قبل الدولة الإسرائيلية، وبنفس الوقت أنا ولدت في السعودية وعشت في دمشق، وخرجت إلى العراق، ثم عدت إلى سوريا لأجل الثورة السورية المباركة. فالحياة فيها كان عدة نواحي، يعني فتعرفت خلال هذه الرحلة على كثير من الأفكار. في الطفولة أنا كنت يعني طفل كأي الأطفال، أعيش في منطقة متوسطة الحال، بين المتوسطة وبين الغنية، يعني كانت منطقة ميسورة نوعا ما. درست الابتدائية في دمشق، ثم انتقلت إلى المرحلة الإعدادية، ثم إلى المرحلة الثانوية، ثم بداية دخولي إلى الجامعة. حصلت حرب في العراق، فاضطرت إلى الذهاب إلى العراق، وكانت المنطقة بشكل عام في ذاك الوقت تمر بمرحلة صعبة جدا. كان فيها انتفاضة كبيرة في فلسطين المحتلة، وكان أيضا يحصل قتل كثير في الفلسطينيين خلال سنة 2000 2001 2002. ونحن أيضا من عائلة نوعا ما سياسية. الوالد كان أيضا لاجئ سياسي في العراق في السابق، وهو كاتب أيضا في السياسة بشكل كبير، كان في جرائد السعودية، أيضا في الجرائد السورية، والبيت كان يعني فيه حديث سياسي كبير. Your father was a leading figure in the Damascus Spring, and in the end, the Damascus Spring was not successful. What lessons did you learn from that failure? Was the problem for the Damascus Spring ideological or tactical? بشكل عام الثقافة في مجتمعاتنا الثقافة السياسية عالية جدا، لكن الناس كانوا بعيدين عن الممارسة السياسية. الأنظمة في مجتمعاتنا كانت تعزل الناس عن ممارسة السياسة، وممارسة السياسة دون ممارسة للسياسة فليس هناك فهم صحيح عملي للواقع السياسي. أيضا في بلد مثل سوريا لم يكن هناك ميدان لممارسة السياسة. ربيع دمشق ولد ميتا يعني. You were in Iraq as a fighter for 3 years and then in prison for 5 years. What was it like being in a prison? How did that change you? What did it teach you? And how did you become this figure that rose so quickly through the ranks of the various organizations that involved in the insurgency? كما ذكرت في ذاك الوقت كان عمري أنا تقريبا 19 سنة أو من هذا القبيل، عندما بدأت أشعر بأن يعني ألمس حجم الاضطهاد الذي كان موجود في المنطقة، سواء في سوريا أو في الإقليم
بأكمله من الانتفاضة الفلسطينية كانت لها تأثير كبير على نفسيتي يعني. في ذاك الوقت كنت أرى أنه ينبغي، أنا أعلم يعني قرأت كثير عن دمشق وعن سوريا، وأعرف مدى عمقها التاريخي ومدى هذه الحضارة الكبيرة، لأنها أول مدينة عرفها البشر يعني. وكنت أسير كثيرا في يعني ضواحي دمشق أو أزقة دمشق القديمة خاصة، وكنت أرى التاريخ يتحدث في كل زاوية فيه. وفي نفس الوقت كنت أرى حال البلد في ذاك الوقت، كيف هذا النظام يحكم هذا البلد بالطريقة التي يحكم بها البلد. فكنت أتألم على حجم الوزن الذي تحمله دمشق، وفي نفس الوقت على التصرفات السيئة التي يفعلها النظام مع هذا المجتمع ومع هذه دمشق العريقة. فكنت أرى أن هذا النظام يجب أن يزول، ولكن في ذاك الوقت ليس لدينا إمكانيات وليس لدينا الخبرة الكافية. فقررت أن أذهب إلى أي مكان أكتسب فيه خبرة. تزامن هذا مع كان يعني مقدمات لدخول الأمريكان إلى العراق، وكان هناك تفاعل عربي وإسلامي كبير يعني ضد دخول الأمريكان إلى العراق. فقلت أن هذا يعني كان عندي هدفين في الذهاب إلى العراق. قلت هذه الوقت المناسب، يمكن أذهب أتعلم هناك وأكتسب خبرة جيدة من خلال مشاهدتي لحرب كاملة يعني، حتى أعود إلى سوريا وأستفيد من هذه الخبرة التي سأحصل عليها من العراق. وبنفس الوقت كانت الحماسة وحال الشباب الذي كان عندي في الدفاع عن أهل العراق من هذا الاحتلال الذي كان سيجري عليه. طبعا في هذه القصة قد تجد أشياء غريبة نوعا ما، لكن يجب أن تكون محاكمات على ذاك السن، ذاك العمر يعني. فذهبت إلى العراق وعملت هناك مع فصائل متعددة، ثم هذه الفصائل بدأت كلها تتقلص وتذهب إلى جهة واحدة، فوجدت نفسي مع القاعدة في العراق. ثم دخلت إلى السجن مبكرا. بعد دخولي إلى السجن دخلت إلى سجن أبو غريب المشهور، كان في قضايا التعذيب، ثم انتقلت إلى بوكا، ثم انتقلت إلى سجن كروبر في بغداد، ثم إلى سجن التاجي، ثم خرجت من السجن. خلال رحلتي في السجن تعرفت على أشخاص كثيرين هناك، وبدأ الوعي يزداد أيضا داخل السجن، إلى أن وصلت إلى قناعة بأن هناك يعني اختلاف كبير في تكوين شخصيتي. Tell us about the life in prison. التي كنت أسمع هناك كنت أستغرب من هذه الأفكار حقيقة. وفي هذه الفترة حصل، في فترة وجودي في السجن، حصل مشاكل كثيرة في العراق من الحرب الطائفية، وأنا كنت بعيد كل البعد عنها تماما يعني. وكنت حتى داخل السجن لا أعمل بنفس الطريقة التي يعمل بها الآخرون يعني. فكان هناك كثير من الملاحظات علي من قبل بعض الأطراف يعني داخل السجن، ممن يعني مؤمنين بفكرة داعش التي حصلت فيما بعد يعني. وأنا كنت يعني أركز بفترة وجودي في العراق، خاصة عندما كنت في السجن، إلى التخطيط إلى الدخول إلى سوريا من جديد يعني قبل أن تحدث الثورة. فكنت أتكلم مع يعني عدد بسيط من الناس وأشاورهم، خاصة بعض السوريين الذين كانوا في السجن يعني. وأتت المقادير بأن أخرج من السجن قبل تقريبا يومين من بدء الثورة السورية. مع بدء الثورة السورية بسرعة ما رتبت أموري ودخلت إلى سوريا من جديد. عندما رجعت إلى سوريا أيضا كان هناك كثير من الشروط التي يعني حاولت أن أفرضها على العودة إلى سوريا. أولا أن لا نكرر تجربة العراق إلى سوريا، أن لا ننزلق إلى أي حرب طائفية، ونركز على النظام بشكل أساسي يعني. ثم أتيت إلى هنا، عملت أول سنة، فأتيت معي عدد بسيط من الناس، كنا تقريبا 5 أشخاص 6 أشخاص. في خلال السنة الأولى أصبح 6 أشخاص 5000، وأصبح لدي انتشار واسع في كل محافظات سوريا من أول سنة تقريبا. عندما رأى ذلك التنظيم في العراق فاستغرب من هذا الأمر، ثم أتى وأراد أن ينقل تجربته في العراق التي أنا كنت أستنكرها إلى واقع سوريا، فرفض ذلك. فحصل افتراق بيني وبينه، وحصل بيني وبينهم حرب كبيرة جدا. يمكن قتل من عندي أكثر من 1200 شخص، وخسرت 70% من قوتي في ذاك الوقت. ثم عدنا بناء أنفسنا وبقينا مركزين على حرب النظام مع معالجة بعض المخاطر الجانبية من دواعش وغيرهم يعني. Mr. President, it's strange for me sitting with you because we were both in Iraq together in 2003, but we were on different sides. I was part of the American-British occupation,
and you were fighting for Al-Qaeda against the occupation. And I never imagined I would sit down like this to talk to you in this way. What do you reflect over time on this experience and looking back over these years on that moment? أنا أعتقد أنه هذا السؤال يحتاج إلى وقت طويل لشرحه حتى نجاوب بموضوعية شديدة يعني، ويحتاج تقريبا إلى 10 حلقات مثل هذه الحلقة حتى نصل، وأنا مستعد إلى إجراء هذا الحوار. لكن بموقع اليوم الجواب المختصر عن مثل هكذا سؤال كبير سيعرض سوريا إلى يعني ملامات كثيرة جدا، وأعتقد لسنا بوارد أن نضع سوريا اليوم في هذه المرحلة بحكم المنصب الذي أشغله اليوم. فأنا على استعداد تام للإجابة على كل هذه التفاصيل وطرح تفاصيل أيضا أخرى قد لا تعلمونها أو لا تخطر في بالكم اليوم، لكن يحتاج إلى وقت طويل لشرحه حتى نعطي هذا السؤال حقه في الجواب. Both of us have been over this very strange journey over 22 years. What do you think it says about the fact we can now sit down and talk when 22 years ago we were fighting? What does this mean about the world? هو أهم شيء أن يعاد النظر في السياسات. مراجعة السياسات أمر مهم جدا حتى لا نكرر الأخطاء نفسها يعني. أنا بالنسبة لي كنت هناك كثير ما أراجع من الأشياء التي تحدث أمامي، أستنكرها ثم أراجعها. ما كنت يعني الرجل الفاعل بالدرجة الكبرى أو صاحب القرار أنا هناك، وإنما كنت هذا الشاب المتحمس الذي وجد نفسه يعني مع هذه الفئة. لكن بنفس الوقت السياسات الغربية تجاه الشرق الأوسط تحتاج إلى مراجعات شاملة كانت في ذاك الوقت. يعني نحن لا نريد أن تتحمل الشعوب أن تكون شعوب ضحية قرارات خاطئة كل 10 سنوات. Would you say now you want to project yourself to the world as a man of peace? And how do you intend to build relations with countries that remain very, very suspicious? المنطقة عندنا تعبت كثير من الحروب يعني، بالأخص سوريا في الفترة السابقة، والبشرية لا تعيش بدون سلام وأمان، وينبغي دائما البحث عن هذه النقطة أكثر ما تبحث البشرية عن الحروب. فهناك كثير من الأشياء التي تستطيع البشرية أن تتفق مع بعضها البعض وتصل إلى حلول سلمية دون اللجوء إلى حالة الحرب. يعني ما يجمعنا كبشرية في السلم أكثر مما يفرقنا في الحرب. Mr. President, there's a practical challenge which is inside HTS, the old HTS, were many different movements, and some of them are more extreme, and some of them maybe would be angry that you are sitting down with someone like me. How do you manage, as you become the president, all these old factions, even the more extreme ones? يعني لا أعتقد يعني التوصيف بأن الجلوس هذا غير مقبول أعتقد مبالغ فيه بشكل كبير. يعني الأمر ليس بهذا السوء. يعني أنا استخدمت وسائل الإقناع والحوار يعني مع كل هؤلاء الناس يعني حتى وصلنا إلى صيغة صحيحة ومناسبة نستطيع أن نعيش فيها في البلد ونكمل أهداف الثورة التي يعني خرجنا من أجلها إلى أن نصل الأهداف المثالية. وهذا توافق عليه عدد كبير من الناس، ومن خلال التجربة والوعي وكثرة الحوار والنقاش فوصلنا إلى نتائج إيجابية وطيبة جدا دون أن نلجأ إلى وسائل يعني سيئة وعسكرية يعني. Some of the people we've been talking to today think that your first statements were very, very positive, very inclusive, but now want to see when is the National Congress going to come, when can they be guaranteed a constitution, and when might they hope to see elections? Do you have a clear time frame in your mind for that? يعني في سوريا نحن نمر في عدة مراحل. المرحلة الأولى وكانت مرحلة الإمساك في الحكومة حتى لا تنهار الحكومة السابقة، تنهار بنية الدولة، فكان هناك استعجال. وكنا في إدلب لدينا حكومة كانت جاهزة، استطعنا بمجرد دخولنا إلى دمشق الإمساك في هذه الحكومة، وأعطينا لهذا مهلة 3 أشهر. ثم انتقلنا إلى يعني سننتقل إلى المرحلة الثانية وهي مرحلة الإعلان الدستوري والمؤتمر وتعيين الرئاسة. فتجاوزنا تعيين الرئاسة من خلال الأعراف الدولية بعد مشاورة الدستوريين. القوى المنتصرة عينت الرئاسة وأسقطت الدستور السابق وحلت البرلمان السابق. ثم سننتقل تلقائيا إلى الحوار الوطني
خلال الحوار الوطني هذا سيكون جامع لشرائح كبيرة من الناس، وسيتم يعني ينتج عنه بعض التوصيات التي ستكون هي ممهدة للإعلان الدستوري في البلاد، ثم سيشكل برلمان مؤقت، ثم البرلمان المؤقت سيشكل لجنة دستورية لصياغة الدستور. Mr. President, it must feel to you like a miracle. You've been here 55 days and you went from Idlib suddenly to running the whole country. What was it like in those first few days? What surprised you? What was the most difficult thing about it? What have you learned most about yourself in the last 55 days? يعني بداية أنا عندما كنا في إدلب أنشأنا مؤسسات كاملة، وكان لدينا استعداد كبير يعني عسكريا وأمنيا وأيضا مؤسساتيا وخدميا، وأنا كنت على يقين جازم بأننا سيأتي يوم ونصل فيه إلى دمشق، وكنت أتحدث هذا بشكل علني على الملأ قبل 2 وقبل 3 سنوات، وكنت أخاطب الناس وأقول أننا سندخل إلى دمشق وسندخل إلى حلب. كنت أذكر بأن هذا الأمر ليس مجرد لرفع المعنويات، وإنما أتكلم بناء على معلومات، على أرقام، يعني استنادا إلى أرقام، يعني بتحليل مدى القوة التي نملكها والحالة التي نعيش بها مجتمعيا والتماسك المجتمعي عندنا كان في إدلب، مقارنة مع وضع النظام وانهياره الاقتصادي والتفكك المجتمعي وحالة جيشه في داخل الجيش، بنية داخلية للجيش، وتدخل بعض الدول الأجنبية في بنية الدولة أيضا. Mr. President, when I was a politician, I found it very difficult to go from speaking quite a theoretical way, and then later I realized that in the world of social media, Twitter, Facebook, I needed to open up and show my personality more. Is this something that you find a challenge? Is it difficult going from being in a secret organization to then having to share more of your personality with your people? كل مرحلة لها ظروفها الخاصة يعني فيها. نحن عندما كنا في إدلب كنا نتعامل مع الناس بشكل علني، وكنا ندير شؤون الناس بشكل علني وواضح، كنا نلتقي مع كل شرائح المجتمع في إدلب، فهذا الدور كنا نمارسه، لكن ليس على المستوى الموجود الآن في دمشق. فأنا أعتقد أن كل مرحلة يعني هناك كما تعلم هناك خطاب للحرب وهناك خطاب آخر مختلف في السلم، يعني حسب ظروف الوضع الذي يعيشه المرء، يعني وحسب متطلبات وحسب الواجبات التي ينبغي أن يقوم بها المرء في اللحظة الراهنة. So for example, I've learned to speak about my children. I have 2 sons, 7 and 9. Are you going to be able to talk about your sons and your family? Will this be part of being president? تأكيد في الموقع الذي أشغله اليوم عائلتي ستكون جزء من هذا الشيء، يعني ليس جزء بمعنى أنها يعني تدخل في العمل، لكن من حق الناس علي أن يعرفوا من هي عائلتي ومن هم أطفالي وكيف نعيش في حياتنا، لأنه متطلبات الرئاسة اليوم لسوريا تختلف عن متطلبات إدارة منطقة إدلب يعني نوعا ما، فبالتالي هذا أعتقد أنه من البديهيات في العمل يعني. Can you tell us a little bit about your children, their personalities, their ages? أنا لدي زوجة واحدة، طبعا في الإعلام يقولون أكثر من الزوجة، فأنا لدي زوجة واحدة، ولدي 3 أطفال. طبعا عاشوا معي كل هذه الظروف، لكن أنا كنت يعني أعزلهم تماما عن أي مخاطر يعني ممكن يتعرضوا لها، لذا كنت أخفي يعني أي تصريح عنهم قبل دخولنا إلى دمشق، لأن تلك الظروف كانت ظروف خاصة، يعني لا زالت الحرب كانت قائمة وظروف الأمنية يجب أن تكون شديدة الحذر. أما بعد سقوط النظام انتقلنا إلى مرحلة أخرى، فرعاية لهم كنت أعزلهم تماما عن أي شيء له علاقة في الاطلاع أو حتى يعني المشاركة في عمل عندما كنا في إدلب. أما في الوضع السوري الآن في دمشق يختلف هذا الأمر. Some of the people we've spoken to today, they describe you, I don't know if this translates well, but they describe you as a control freak, somebody who has to be in control. Do you identify with that? And do you feel that in your position you have to be in control? يعني الإنسان لا يستطيع أن يقيم نفسه، يعني يترك الحكم للآخرين، أفضل أن أتحدث عن صفاتي. لكن أنا أعتقد أن أنا أحب أن يكون العمل متقن، وأن يكون هناك احترام لواجبات من يقومون بأعمالهم يعني. فهو ليست الفكرة بفكرة السيطرة، أي عمل يجب أن يكون يحظى بخلفية أخلاقية عالية جدا حتى يعني يؤدي واجبه بشكل صحيح، وخاصة أعمال مثل المخاطر التي مررنا بها، ما لم نحافظ نحن على قيم أخلاقية عالية
فما كنا نستطيع أن نصل إلى ما وصلنا إليه اليوم. سأضرب مثال على هذا الأمر. يعني نحن عندما كنا في طريق دخولنا إلى دمشق، إلى حلب ثم حماة ثم حمص، فكما تعلمون هناك قوة كبيرة كانت تقاتل يعني، وسوريا فيها كان انقسام مجتمعي بسبب ممارسات النظام، فكان ممكن أن تحصل يعني مشكلة كبيرة، يتعرض السلم الأهلي إلى خطر كبير. لو لم يكن هناك سيطرة واحترام لقرارات القيادة لكان الناس ذهبوا يعني فعلوا أشياء لا تسر الناس وتؤثر سلبا على السلم الأهلي يعني. ثم لما نقول أنا كان علي عدة واجبات، كان أيضا علي واجبات قيادة عسكرية وإدارة مجتمعية. فقيادة عسكرية تحتاج إلى ضبط واسع، وتحتاج إلى ظروف مختلفة، تحتاج إلى سيطرة قوية. أما في إدارة مجتمعية تحتاج إلى شخصية مختلفة تماما يعني. فنحن لا ندير المجتمع بالنظريات العسكرية. إدارة المجتمع هذا شأن مدني ويحتاج إلى أساليب مختلفة وأدوات مختلفة في إدارة المجتمع. What do you think of Donald Trump? والله أنا بالشرق الأوسط هناك انطباعات كثيرة على الرئيس ترامب سابقا في فترة يعني حكمي 2016-2020. أنا أعتقد أن ترامب أتى برسائل إيجابية خلال فترة إدارته الحالية. أولا عنده اهتمام في السياسة الداخلية لأمريكا، وعنده اهتمام في تنمية اقتصاد أمريكا من جديد، وأيضا عنده اهتمام في نشر السلام في منطقة الشرق الأوسط، لأنها يعني تسببت إلى اضطرابات كثيرة خلال العقود الماضية. فأنا أرى أن هذه مقدمة جيدة من الرئيس ترامب وبداية صحيحة في النظرة إلى الشرق الأوسط وإلى السياسة الأمريكية القادمة في المنطقة. فأنا مستبشر خير بأن يكون هناك يبنى من خلال هذه الأفكار التي يطرحها الرئيس ترامب في برنامجه الانتخابي، إذا ما أصبحت كواقع عملي سيكون الرجل الذي سيحقق يعني جزء كبير من السلام في العالم يعني، وخاصة من وجهة نظري لإيقاف حرب بين روسيا وأوكرانيا يعني. Two things that seem to be very serious about Donald Trump. Number one is that he seems to be talking about the ethnic cleansing of Gaza. He's talking about moving Palestinians to Egypt and Jordan. And then the second is the question of sanctions against Syria. What are your opinions on these two things? أنا أعتقد أن ليست هناك يعني قوة تستطيع أن تجبر أهل الأرض أن يهجروا من أرضهم يعني. هذه فشلت عبر كل المحاولات يعني السابقة من خلال الكثير من الدول التي حاولت أن تفعل ذلك يعني، وخاصة في خلال الحرب الأخيرة التي جرت على غزة خلال 1.5 سنة. الناس تحملوا العذاب والقتل والدمار ولم يقبلوا الخروج من أرضهم. وعلى مدار 80 سنة من هذا الصراع كل محاولات إخراج الناس من أرضها، من خرج ندم على خروجه. فبالتالي هناك درس فلسطيني تعرف عليه كل الأجيال الفلسطينية وهو التمسك بأرضهم، وليس من الحكمة وليس من الأخلاق البشرية ولا السياسية حتى أن يتصدر ترامب لإخراج الفلسطينيين من أرضهم فيما أعتقد. ولماذا هو اليوم يخرج المكسيكيين من أمريكا يعني يقوم بنفس الشيء. فأنا أعتقد أن هذه يعني جريمة كبيرة جدا لا يمكن أن تحدث. أعتقد أنها لن تنجح يعني. And sanctions? Sanctions against Syria? العقوبات هي يعني وضعت على النظام السابق لأنه قام بجرائم ممنهجة ضد المجتمع وقتل عدد كبير من الناس. ثم لما خرجت هذه الوثائق إلى العلن اتخذت إجراء الولايات المتحدة بقيام بهذه العقوبات. واليوم نحن قمنا بفك قيد كل السجون الموجودة في سوريا وأزلنا هذا النظام الذي ارتكب هذه الجرائم. فبالتالي العقوبات يجب أن تزول بزوال النظام، وليس هناك أي مبرر منطقي لبقاء العقوبات بعد زوال النظام. What are you doing to get those sanctions lifted? What's your strategy to get those sanctions lifted? والله هناك يعني توافق دولي كبير يعني. كل من أتى زار دمشق خلال الفترة الماضية أو تحدث معنا يتفق معنا على وجوب زوال إزالة العقوبات على سوريا. وبالتالي أيضا هناك يعني تحديات أمنية كبيرة في سوريا تواجهها اليوم، وهذه التحديات الأمنية من أحد عوامل علاجها بشكل مباشر هو تنمية الاقتصاد في البلد، وهذا الذي نحن نركز عليه اليوم، التنمية الاقتصادية في البلد،
لأن دون تنمية اقتصادية لن يحصل استقرار، وإذا ما حصل استقرار ستكون بيئة مواتية لفوضى وإلى خروقات أمنية جديدة في المستقبل. فكل هذه الأمور هي في صندوق واحد يجب معالجتها سوية. Mr. President, which country's economic model interests you most? For example, Singapore, Malaysia. Can you name one country which you're looking at, and what are you learning from it in terms of economic management? أنا يعني اطلعت على كثير من البلدان وخاصة التي نمت اقتصاديا مثل سنغافورة مثلا، مثل المملكة العربية السعودية على سبيل المثال، مثل أيضا البرازيل في فترات، رواندا أيضا تعرضت إلى حملة كبيرة جدا ثم انتقلت إلى حالة تنمية اقتصادية. لكن أنا في اعتقادي أن لكل بلد خصائص تتعلق في طبيعة البلد وطبيعة المرحلة التي تمر بها والمشاكل التي تعاني منها. فينبغي الاستفادة من هذه التجارب الكبيرة التي يعني تحصل في العالم، ولكن علينا أن لا نستنسخها استنساخا ونطبق هذه القواعد التي ساروا عليها في سوريا، وإنما نستفيد من كل هذه التجارب ونمزج فيما بينهم لنخرج بشيء يتناسب مع الحالة السورية. Is there any part of you that is overwhelmed by the scale of the challenge? You've got a country with a shattered economy, electricity supply difficult, oil supplies difficult, public services, unemployment. You've got a massive challenge. Is there not a part of you that just thinks, I wish somebody else was doing this? نحن صحيح يعني ورثنا بلد منهكة، يعني النظام دمر كل شيء فيها قبل أن نأخذها منه يعني. لكن هذا التحدي الذي يجب أن نواجهه نحن كسوريون. يجب أن نعيد بناء بلدنا وأن لا نهرب من هذه المسؤولية. صحيح هناك مشاكل كثيرة، لكن العقل السليم يقول يجب أن نجزأ هذه المشاكل ونحل كل واحدة يعني بطريقة مختلفة عن الأخرى، ونجعل أولويات لهذه المشاكل حتى نصل إلى نهاية المطاف وننمو. ليس هناك شيء مستحيل رغم كل هذه الصعاب. نحن بإذن الله كسوريين قادرين على أن ننهض في بلدنا وأن نعيد بناءها من جديد، وأن تكون رائدة على المستوى الإقليمي والدولي حتى في المستقبل إن شاء الله. Mr. President, one challenge is that many of the people from the old security service, police and army have now left. And it reminds me a little bit of de-Baathification in Iraq. And de-Baathification in Iraq was a big problem because the security, the army, intelligence went into the resistance and started fighting the government. How are you going to deal with this problem? Because even today in Damascus, many of the policemen are from Idlib. أولا يعني هناك فرق كبير بين الواقع السوري والواقع العراقي. فنحن دائما يعني القياس فيه دائما فوارق كبيرة يعني يحصل. أولا أنا الآن لم يعني أحل الجيش السوري دون أن يكون لدي البديل. فأنا أتيت ببديل. بديل هذا كان موجود معي وفيه مؤسسة قائمة وفي كلية حربية كانت تنتج الضباط، وفي أيضا عدد كبير من الضباط المنشقين الذين الآن يعودون تدريجيا إلى الانضمام إلى وزارة الدفاع الحالية. ثم الجيش السابق، جيش النظام السابق، لم يكن جيشا يشبه جيش العراق، يعني هو أيضا جيش مفكك وفيه ميليشيات كثيرة وتدخلات دولية، إيران من جهة كانت وروسيا من جهة أخرى، وكان الجيش مفكك ومنهار، وعدد كبير من الشبان الذين كانوا يخرجوا من سوريا كانوا يفروا من الجيش حتى لأنه كان هناك تجنيد إجباري. فالجيش ليس له معنى كبير في نفوس السوريين، يختلف. أنا اليوم لم أفرض التجنيد الإجباري في سوريا، وإنما قلت تطوعا، وأتى آلاف كثيرة جدا اليوم تلتحق في الجيش السوري الجديد. When you were a fighter, did you do anything that you regret? أنا كنت حريص جدا أن يعني لا يتعرض أي مدنيين لأذى خلال فترة قتالنا، يعني رغم أن هناك كثير كان من ردود أفعال الشعبية تطالبنا بأنه يجب أن يعني نستهدف القرى والمدن التي تخص النظام كما تستهدف القرى والمدن التي كانت تحت يعني خارج سيطرة النظام السابق، وكنا نرفض هذا تماما. وتحملنا تقريبا 14 سنة من القصف الممنهج على القرى والمدن والبلدات، وكنا لا نرد بالمثل على النظام خلال الفترة السابقة. فأنا كنت أركز في العمل على النظام، على قواه الأساسية التي يعتمد عليها من قوى الجيش والأفرع الأمنية وما إلى ذلك يعني. فكنت أركز كثيرا على القوى التي يستخدمها في مواجهة الشعب يعني.
فما كنت أذهب إلى أي يعني قتالات جانبية على الإطلاق. ربما يحصل عند الإنسان أخطاء كثيرة ويصحح هذه الأخطاء، ومن المهم جدا أن يكون المرء متصالح مع نفسه، وفي كل مرحلة يراجع كل ما يقوم به من أعمال ويكتشف عنده بعض الأخطاء، والمهم أن لا يكرر هذه الأخطاء. فهذه المنهجية في العمل أنا ركزت عليها في خلال مسيرة عملنا، وأنا لا أدعي أنه ليس لدي أخطاء، بالعكس تماما. كنا نرتكب بعض الأخطاء، لكننا لم تصل إلى الحد الذي كان يعني يؤذي الناس المدنيين أو غيرهم. What is the psychological impact of living a life which has been secret for 20 years? What does that mean for your mind, your body, your soul to have to live a secret life for 20 years? يعني هي لم تكن سرية بالمعنى المتخفي والمتواري على الأنظار على مدار الساعة. أنا كنت أقوم بواجبات كثيرة، وفي كل يوم لدي اجتماعات من الصباح إلى المساء، ولدي وقت مخصص للعلاقات العامة أيضا في العمل. فأنا لم أكن متخفي بالشكل الذي يعني يتصوره بعض الناس، إلا في بعض الحالات التي كانت تمر فيها نوع من المعركة والحرب والحذر الذي يحصل في أي معركة ممكن أن نتعرض لها يعني. فبالتالي أنا لم أمارس حياة معزولة عن البشر على الإطلاق، بل كنت أنا منسجم مع الناس وكذا. اليوم كنت يعني أحافظ على بعض الأمور أن تكون سرية. اليوم بموقعي هذا الجديد لا أمانع من أن يكون هذا الأمر يعني أتشارك فيه مع الجميع، لأن ظروف الحرب التي كانت في السابق اليوم انتقلنا إلى مرحلة أخرى تماما. But there was a $10 million bounty on your head. It must have been very difficult to trust people if the American government was going to pay someone $10 million for killing you. It must have been stressful. It must have been very difficult. يعني إدلب كانت منفتحة على الناس. كنت ألتقي كان يأتيني وفود من الخارج أيضا ألتقي معهم، كان يأتيني إعلاميين كثر، كان أنا عندي علاقات مع دكاترة في البروفيسورات في الجامعة بشكل دوري، ألتقي معهم مع كل الوزارات. أنا كنت أقوم في واجبي تجاه خدمة الناس والدفاع عنهم وبناء المؤسسات والسعي للوصول إلى دمشق وإزاحة هذا النظام وتخليص الناس من هذه المشكلة. فأثناء أدائي لواجبي ما كنت أعطي اعتبار كثير لما يعني يصدر عني من 10 مليون، وما كنت أعتقد أساسا أن هناك من يسعى للحصول على هذه الجائزة مقابل أن يعني يقضي على شخص ويسعى في خدمة الناس يعني. Do you still consider yourself to be a revolutionary? أنا أعتقد أن العقلية الثورية لا تستطيع أن تحتاج إلى عقلية مختلفة أثناء بناء البلد وإدارة مجتمع كامل. فأنا بالنسبة لي الثورة بمعناها السابق قد انتهت عند إسقاط النظام، وانتقلنا إلى مرحلة أخرى، يعني مرحلة التي هي فيها بناء هذا البلد والتنمية الاقتصادية والسعي في استقرار المنطقة وأمانها وطمأنة الدول المحيطة فينا، وإنشاء علاقات استراتيجية بين سوريا وبين دول الغرب وبين دول الإقليم في المنطقة. Did you always want to be president? Even when you were a fighter, were you thinking this is part of politics? I want to run the country. Were you thinking that back then? يعني الذي يعيش التجربة التي عشناها لا يركز كثيرا في المنصب، يعني لأنه مهمتنا كانت هي نحن في زمن الرجل الذي يصنع المنصب، لسنا في الزمن المنصب هو من يصنع الرجل. فنحن تحدياتنا كانت كبيرة جدا ونحن بحاجة إلى مستوى أخلاقي عالي حتى نستطيع أن نصل إلى ما وصلنا إليه. فأعتقد أن تكون الوصول إلى الرئاسة هي غاية. أعتقد هذا التحليل خاطئ للتفكير يعني، وإنما المفروض أن نكون كيف نسعى لخدمة الناس بغض النظر ما هو المنصب المناط بنا. Razan. أسئلة صعبة بدي أجوب الصعبة مثلها يعني. Final question from me. When you see what the Western media says about you, what makes you angry and what do you think they don't understand about what you're doing? يعني يمكن ما عندي الوقت الكافي حتى أشوف كل وسائل الإعلام الغربية يعني. كل ما يقولونه يعني هناك سوريا بلد مهم جدا، وهو يشغل موقع استراتيجي هام، وهو معني فيه كل دول العالم اليوم، لأنه أيضا في الحقبة السابقة
كان نظام يعمل على تهجير الناس بشكل متعمد وإرسالهم إلى أوروبا، كان يعمل على إنتاج الكبتاغون وأيضا إرساله إلى أوروبا وإلى دول المنطقة. وأيضا كان يجعل من دمشق منصة لتشكيل اضطرابات عامة في المنطقة بسبب تدخلات بعض الدول السلبية في داخل سوريا. اليوم سوريا اختلف وضعها بشكل جذري وتحولت إلى منطقة جديدة لديها مستقبل كبير جدا، ستكون هي فاعلة بشكل كبير جدا لاستقرار المنطقة والعمل على استدامة هذا الاستقرار ومن خلال التنمية الاقتصادية أيضا، وستكون محطة كبيرة جدا سوريا في مجالات متعددة اقتصادية، منها زراعية ومنها صناعية ومنها خدمات تجارية. وسوريا أيضا تقع على طريق تاريخي استراتيجي وهو طريق الحرير، منه كان تمر التجارة ما بين الغرب والشرق، وأيضا سيعود هذا الطريق إلى فاعليته وإلى حيويته في خلال الفترة القادمة. أعتقد أن الغرب ينبغي أن ينظر إلى سوريا من هذه الزاوية اليوم. Thank you. We really appreciate it. And very good luck on your trip to Turkey tomorrow. هو نقاش مثل هذا كان بيحتاج أنه حنكون شوي مرتاحين يعني أكثر من هيك، فاليوم تحكموا فينا شوي، استغلوا تعبنا يعني. مرة تانية راح أكون نايم منيح وجاي